كتير مش احيانا بنسى اعمل لايك او اكتب كومنت على حاجه مثلا عايز اسال عليها او حاجه كانت في الفيديو عجبتني، في حين اني عارف ان ده مهم للقناه اللي انا بتفرج عليها. لان اولا ده بيدي دافع للقائم على القناه، ثانيا بيظهر للقائم على القناه مدى الاهتمام بالقناه من المتابعين، وده طبعا بيساعده انه يفكر يكمل وينتج فيديوهات جديده. تعالوا نتكلم في الموضوع ده شويه ونتعرف على الفيديو الجديد اللي هيكون من سلسلة كعب دايب، ونعرف أول مكان هنزوره مع بعض في قناة ابن بطة. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في تاني فيديو على قناة ابن بطة. مبسوط طبعا عدينا ال70 فيو. طبعا أنا عايز أعمل فرح وفي حوالي أكتر من 45 مشترك في القناة. طبعا ده بيديني بارقة أمل إن ممكن القناة دي في ناس كتير تبقى حابة إن هي تتابعها، وأكون بقدم حاجة ترسم على الأقل ابتسامة على وشكم كده أو تخليكم مبسوطين ولو دقيقة يعني. كنت بكلمكم عن اللايكات والكومنتات والسبسكرايب وتفعيل الجرس. الكلام ده فعلا مهم لأي قناة يعني، لذلك أنا عن نفسي لما بشوف أحد مقدمي البرامج بيتكلم وبيقول ما تنسوش تعملوا كومنت، تقولوا لي فيه رأيكم أو تعملوا لايك لو الفيديو عجبكم، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب أو فعل الجرس عشان يجيلك إشعار بالفيديو الجديد. أحيانا بقول للي بيقدم الفيديو أحسنت والله، أنا فعلا كنت ناسي، لأن أنا عايزه يكمل، لأن أنا عايز المحتوى ده، لان انا مبسوط ان انا بتفرج على الفيديو وانا مقتنع ان ده بيوصل له ان في متابعين بالفعل. ما انا لو بس بتفرج هو مش هيبقى فاهم اللي بيتفرج ده اتبسط ولا ما اتبسطش. طبعا هو مهم ان هو يبقى في حد بيتفرج، بس يعني ده لوحده مفيد، ده لوحده كويس لاي قناة. لكن لما بتعمل اللايك ده بيبين له ان انت معجب، لما بتقول له كومنت بيعرف في جزئية محتاجة تتعدل في المحتوى بتاعه أو في جزئية محتاجة توضيح. ده بيعمل تواصل ما بين المشاهد وما بين مقدم الفيديو. أيا كان، بعد كل الكلام ده مهم جدا لو الفيديو ده إن شاء الله عجبكم أو في أي تعليق عايزين تقولوه، ما تنسوش تعملوا ده، تعملوا لايك أو تقولوا لي في كومنت. وما تنسوش طبعا تشتركوا في القناة اللي لسه ما اشتركش وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة اللي إن شاء الله هنقدمها على القناة. خلوني بقى أقول لكم على أول تجربة ليا كده في الفيديوهات اللي كنت بفكر أنزلها على القناة. أنا طبعا قبل ما أفكر أعمل القناة كنت زرت أماكن كتير في كوريا، لكن في إحدى الزيارات عرفت إن في متحف وفي غرفة مصرية. طبعا الغرفة المصرية، طبعا إحنا عارفين أي متحف بره مصر بيجي يقدم حاجة عن مصر بيقدم عن الفراعنة. وكأن إحنا مفيش حاجة في حياتنا غير الفراعنة يعني. بس المهم، يعني الواحد يتمنى ان هو يبقى مؤثر في العالم او يعمل حاجة تأثر في العالم والناس تتكلم على المصريين فيها، غير ان بس الفراعنة هم اللي عملوا حاجة كويسة يعني، وكأن احنا ملناش لازمة في الوجود يعني. مع ان طبعا احنا لينا اثار وايد بيضة على العالم كله يعني. طبعا لما عرفت ان في غرفة مصرية فرعونية في احد المتاحف هنا في كوريا، يعني قلت دي هتبقى فرصة كويسة يبقى ده اول فيديو في القناة، تبقى مفاجأة كده ان اول حاجة هتكلم فيها موجودة في كوريا او اول مكان هزوره في كوريا هزور غرفة مصرية. حسيت ان يعني هتبقى حاجة يعني مبهرة، يعني ان الناس هنا مهتمة بمصر او بما يخص التاريخ المصري يعني. بالفعل رحت زرت المتحف، وده كان متزامن مع فترة الانتخابات الرئاسية هنا في كوريا، وسجلت وعملت بعض الفيديوهات اللي ممكن اطلع منهم محتوى جيد للفيديو الاول اللي هنتكلم فيه عن الاماكن السياحية في كوريا والاماكن المميزة وعن الاحداث المهمة اللي حصلت. وكان هيبقى شيء كويس لو وريت لكم حاجة من الحياة اليومية او الحياة الطبيعية الواقعية في كوريا يعني. كان في حوالي 15 مرشح للرئاسة، وكان في مادة كويسة أقدمها لكم على القناة. الفيديوهات دي وحتى الفيديو اللي أنا بتكلم فيه دلوقتي معاكم متصورين بالتليفون. وأنا أصلا لما فكرت أعمل القناة بصراحة قلت لنفسي أنا مش هضحي في إمكانيات تصوير وإضاءة وصوت وأنا لسه مش عارف هكمل ولا لأ، الموضوع ده هيكون مفيد ولا لأ. ثانيا أنا عندي التزامات كتير، بس من متابعتي القنوات مهمة وقنوات مفيدة فكرت أستثمر في التليفون. قلت أنا محتاج أغير التليفون بتاعي، ده شيء كويس، بس في نفس الوقت انا بفكر اعمل القناه، فليه ما ادمجش الفكرتين مع بعض واستثمر في تليفون. فكان نازل ساعتها لسه سامسونج جالاكسي اس 21 الترا، وانا كنت بتابع قناه جميله جدا بتاعه المهندس عمر دايزر، برضو دي قناه جميله جدا، وكنت بدور على مقارنه بين سامسونج وبين ايفون. مع كل التفاصيل اللي عرفتها عن سامسونج وعن ايفون، لقيت ان الامكانيات بتاعه الكاميرا اللي هتنفعني
موجودة في سامسونج. اشتريت التليفون في شهر 3 السنة اللي فاتت، يعني تقريبا التليفون معايا بقاله سنة وشهر. وبعد ما خلصت الفيديوهات وخلاص بقى هبدأ وهعمل فيديو أعرف الناس على القناة، وهروح منزل بقى فيديوهين، أول فيديوهين كده على طول يحصل موقف حصل لأكتر من قناة على اليوتيوب ولأكتر من شخص كان بيفكر يقدم محتوى على اليوتيوب. 7 ألبومات من التليفون يختفوا بمعنى يختفوا مش يتمسحوا. والسبع ألبومات دي كان من ضمنهم الألبومات اللي موجود فيها الفيديوهين اللي كنت بتكلم فيهم عن المتحف وعن الانتخابات. طبعا ان انا اتعرض لمساله الانتخابات ده ملوش علاقه بان انا بتكلم في السياسه، او يعني الموضوع ده مش يعني أنا مش ما اظنش ان انا هتطرق ليه خالص يعني. انما كانت حاجه من الحياه اليوميه انا عن نفسي كنت شفتها يعني مهمه. وتقريبا انا الثلاث اربع سنين اللي فاتوا انا في التوقيت ده كنت ببقى مشغول جدا ومش متابع اي حاجه ومش شايف يعني كنت ببقى موجود في اماكن بعيدة عن حدث الانتخابات. المهم الفيديوهات طاروا بدون اي سبب، وحاولت انزل تطبيقات على التليفون ترجع الحاجات اللي ضاعت من التليفون. اكتشفت ان التطبيقات دي بس بترجع الحاجات اللي اتمسحت من على التليفون. رجعت للمحل اللي اشتريت منه التليفون، قلت لهم على الموضوع، لقيتهم بيحاولوا برضو ينزلوا تقريبا نفس التطبيقات اللي انا نزلتها في البيت عشان يرجعوا الحاجات دي. فقلت لهم لا، الحاجات دي ما اتمسحتش، الحاجات دي اختفت من على التليفون. طبعا استغربوا جدا وقالوا لي خلاص طب انت تروح السنتر بتاع سامسونج نفسه وتسألهم هناك. رحت في نفس اليوم على السنتر بتاع سامسونج ولقيتهم بيعملوا نفس الموضوع، بينزلوا التطبيقات عشان يرجعوا الفيديوهات اللي اتمسحت. قلت لهم الفيديوهات ما اتمسحتش، كل الموضوع ان انا كنت قاعد بنزل الحاجات اللي على التليفون على الكمبيوتر عندي، وفي وسط ما انا بعمل كده بنزل ألبوم او اتنين في 7 ألبومات تانية اختفوا، كنت لسه ما قربت لهمش. لو حد حتى عنده تفسير للكلام ده يقول لي يعني، يمكن نعرف نرجع الفيديوهات دي، ولو اني خلاص يعني الموضوع بالنسبه لي يعني ما بقاش مهم يعني للدرجه دي. بكل بساطه في سامسونج قالوا لي مش هنعرف نعمل لك حاجه. المهم رجعت البيت، وبالمناسبه من يومين تقريبا اتصل بيا واحده من سامسونج بتعمل دعايه للاس 22، وهي بتكلمني وبتقول لي عن اهميه اس 22 عن مميزاته. فانا قلت لها سامسونج انجوا. فهي استغربت ان انا بقول لها ليه سامسونج مش حلو، يعني ليه سامسونج مش كويس. يعني هي بتقول لي ليه، وانا خلاص بقى يعني باخد نفسي وهرد عليها. وبدات ارد عليها فعلا، لقيتها لسه هي عماله بتقول ليه، يعني ليه قعدت تقول ليه. وانا خلاص انا بدات كلامي فعلا، وكانها خلاص هي خدت قرار ان هي مش هتسمع ردي، وهي بس بتقول ليه وقفلت السكه في وشي. فانا قلت يعني هو انا اشتريت سامسونج ولا اشتريت نوكيا؟ ما بقتش فاهم يعني احنا بنرجع لورا ولا بنطلع لقدام. فيعني دي تجربه كويسه، والواحد يعني برضو بيستفيد، والواحد ما بيعرفش ميزه الحاجه اللي في ايده او عيبها الا لما بيجرب التفاصيل بتاعتها او يجرب يستخدمها في شيء مهم زي كده يعني. المهم ما اخبيش عليكم، انا لما حصل الموضوع ده جالي حاله احباط وخدت فتره عشان اطلع من حاله الاحباط دي. الفتره طولت شويه، خدت حوالي مثلا شهر ولا شهرين، لان انا اصلا كنت مشغول. يعني انا اصلا كنت الشغل واخد كل الوقت. ولما زقيت نفسي عشان اعمل اول فيديو على القناه واعرفكم بيها، كان باين عليا طبعا جدا الاجهاد. كنت مطبق يومين اساسا مش نايم، درجه الحراره كانت 10 تحت الصفر، وما كنتش قادر اطلع ايدي من جيبي. كان باين قوي في التصوير، وكان باين في الصوت، وكان باين في زاويه التصوير. حتى انا طلعت على النهر اللي جنب البيت وقعدت اصور. ما كانش فيه امكانيه ان انا انقي مكان كويس. كنت عايز ابدا، فزقيت نفسي قلت لا لازم ابدا دلوقتي. والحمد لله بدات، وبدات نسايم حبكم كده توصلني في اللايك او في التعليق او في رساله عاديه او في الاشتراك على القناه. ان شاء الله هيكون في تطوير، بس واحده واحده طبعا، الحياه مش سهله بالمره. فانا يعني عايز تشجيعكم وعايز دعمكم دايما كده جنبي ودعواتكم. وان شاء الله القناة هتتطور واحدة واحدة وهتعجبكم وهتكونوا مبسوطين بيها، ودايما ان شاء الله هتكونوا مستنيين تتفرجوا على الفيديوهات الجديدة. ما تنسوش اللايك وتقولوا رأيكم في كومنت، واللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة. استنوني في الفيديو اللي جاي عشان اقول لكم حصل ايه معايا لما رحت اصور فيديو جديد في المتحف بدل اللي ضاع، وايه اللي حصل لي هناك. بحبكم سرانيه. السلام عليكم ورحمة الله.